قد قمت باشتراء عصا السيلفي هذا، وسوف أصور مقترفات من حياتي، عسى ولئلا أتعلم منها بعض الدروس. والله يا أخي مو بس أنت، يعني حتى احنا عندنا معاناة، واني احترمك واحترم كل شاب يصور فيديوهات مثلك وينزلها بالفيسبوك ينقل معاناتنا. احنا كنا نفس المعاناة اخي، شفيع الشيء منجذب اليه. وبهاي المناسبة انا استغل الفرصة حتى اناشد، يعني احنا يوم الاجازة مالتنا بس يوم الجمعة نروح فيها للمول، اوصل بباب المول القى العوائل كلها طابة والشباب موقفين مثل التجنيد. والله شنو اليوم جمعة بس للعوائل؟ يا اخي طببوهم للشباب، ادري بيهم جرب ما طببوهم. والله العظيم انت علبة نادرة يا اخي، والله انت علبة نادرة، استوني كنت احكي بصمد هذا الموضوع ناوي. والله يا اخي ما يصير هيك، طالع انت وجماعتك في المطعم، من يجي الحساب تروح تغسل ليش؟ لو هذا الثاني من يجي الحساب يقول والله ما عندي بس ورقة، يا اخي صرفها للورقه، صرفها مو صار لك اسبوع ما مصرفها وتتغدى براسي. يا اخي اذا صاحبك حلو لا تاكل قوزي. ما يصير هيك، انت يوم الجمعة طالع للمتنبي تاخذ وياك جدر دولمه ليش؟ راح للزوراء يا اخي، مو حتى المتنبي كرش. الله اكبر عليكم. لك والله العظيم انت بروفيسور، والله انت بروفيسور. لك هاي مال ياكلون بالمتنبي ما يعرفون عواقبها ايش قد جسيمة. ايدك كافي عاد صار لك ساعة ما دفتهم منك شيء، ايش تبسلت؟ الله اكبر عليك، الله اكبر عليك. لك والله مو صوتك، صوت تدخلك وياه بالسيلفي. اول درس تعلمته هو السيلفي الى حرمته، ولن اسمح لكل من هم ودم ان يدخل معايا في السيلفي التالي. تحياتي.